تخرج شرحات لصحابو بلي هي اللي قيداتهم داك النهار وهو غير ظلموه. مور هادشي اللي دارت شريه بدات كتعزز على روهان، وحتى صحابو حسوا بالذنب، تصالحوا معاه ورجع كلشي فحال الاول. وهما كيترينيو ضرب روهان على ديك الورقة ديال المسابقة وغيبان بلي قرر يشارك معاها. في الليل مشى لل boîte اللي كيتجمعوا فيها كاع الطلاب ديال سانت تيريزا، وهو داخل حاولت ما تهضر معاه ولكن نخلها ومشى عند شريه، رجع لها الورقة وقال بلي موافق يشارك معاها. النهار الاخر رجع روهان من الجامعة لقى شريه مسنيه حدا الدار، طلعوا للسطح يتدربوا على قبل المسابقة، وفحال اي حومه شعبية ضروري ما يكون التبرقيق والطلان من الشراجم، والله يخليها قاعدة. ملي سالاو بداو كيصفقوا عليهم الجيران وكيبان بلي شريه عجبوها الاجواء الشعبية. في الليل رجعت لدارهم، خدات الحلوة من الثلاجة دخلت لبيتها. هنا غنعرفوا بلي اليوم عيد ميلادها، ولكن حتى حد في دارهم ما مسوق ليه. شعلات شمعة احتفلت مع راسها وكيبان الحزن في وجهها. نهار الاخر وهي كتفطر مع باها كان حاقد، ومن ديك الوقفة اللي دار باينة شي لعيبة تما. جا الليل ومشات شريه تدرب مع روهان، مع وصلت تما لقاتو جامع عائلته وموجدين لها عيد ميلاد، عنقاتو وكانت فرحانة بزاف. خدموا الموسيقى، ضحكوا ونشطوا ودوزت احسن عيد ميلاد في حياتها. من هاد النهار وهي كتريني مع روهان، كتجي تفرج فيه كيلعب الكبادي مع صحابو، وغيبان ملي ولاو قراب بزاف. من بعد ايام شاركوا في المسابقة ربحوها، وهما راجعين في الطريق وكيهضروا كانت كتقول لي بلي حتى حد في دارهم ما غيهتم بهاد الجائزة اللي ربحت. قال لها حتى امك. هنا بان في وجهها الحزن وقالت لي بلي امها غير ولداتها وماتت، داكشي علاش باها كيعاملها خايب وكيقول لها منحوسه. روهان عزازت عليه اكثر وعنقها. في هاد اللحظة شافتهم مية كانت مسنيه حدا الدار. ملي مشاو عندها قالت لي بلي ما بقاتش مع مناف وبغات تهضر معاه. هنا دخلت شريه وقالت لها ما عندكش علاش تحشمي. مية ما تسوقاتش ليها وطلبات من روهان يجلسوا في شي بلاصة باش يهضروا. روهان وافق ومشاو لواحد القهوة. ويلي ويلي تفو على امك عنيبه. وهما في القهوة بدات مية كتطلب منه السماحة وكتقول ليه بلي كتبغيه. هنا غتسيف على شريه وغتقول لها بلي هما بجوج دابا، اما اللي كيجي الخير كيجي في دقه. بقات مية كتحاول معاه. هنا شريه تعصبات وخوات عليها القهوة. روهان تخلع عليها وطلب من شريه تمشي في حالها. يا على نكار الخير تفو. شريه بقى فيها الحال بزاف، خلاتهم جالسين تما ومشات مقلقة. نهار الاخر وهي كتفطر مع باها طلبات منه يصيفطها لندن لواحد المدرسة ديال ال danse. هو كيقول لها بلي ما غاديش يخليها. دخل روهان حط ليه الجائزة اللي ربحت البارح، بدا كيدوي لي عليها وكيبان باها فخور بها على عكس داكشي اللي كانت كتوقع. في التالي سلم عليها ومشى. والدراري عندك تحمسوا وتجربوا هادشي، ولا لا كنتي هدا شي طبسيل ولا مقلة ديال البيض في وجهك، هادشي لا مشيتي بعدا. من بعد ايام غيجمعوا كاع المدارس وغيعلنوا على كاس الكرامة اللي غيكون من هنا شهر، والفروق دايرين الصف. بداو صحاب روهان كيطلعوا على مناف. ملي سالاو تفركتات الجوقه جمع مناف صحابو اللي ضربوا روهان داك النهار وعاودوا مع هادوك اللي عايروه نفس ال plan. وهو كيسلخ فيهم مشى واحد كيجري وعلم روهان. روهان كيسمع هادشي مشى كيطير وكان حاقد على حبهم حيت فايتين دوروه. في هاد الوقيته غيكون مناف وصحابو سلخوهم وطلعوا من الفوق ديال ال terrain باش يكملوا عليهم. مع وصل روهان حامى ثلاثة وجا في الرابع بركله غيبو. نفض هادوك اللي بقاو هكا ولا هو مناف tête à tête. ملي وقفوا بغاو يتدخلوا ما خلاهمش مناف، ديك اللعيبة ديال انا قاد بيه. بداو دقه فيا دقه فيك. روهان مع كان حاقد عليه من داك النهار ما رحموش، بدا عليه بالكروشيات بالركل، المهم كرفصو مزيان. كان غيطيح من الفوق جرو وبدا كيدخل ليه مرة اخرى، جا فيه بركله طاح وبدا عليه بالكروشيات للوجه. هادي تنفع هادي الضر، كان غيقتلو كون ما تدخلوش ال sécurité ووقفوه. خداو صاحبو ابهش للسبيطار حيت كانوا ضربوه بزاف وهما مسنين باش يعرفوا كيبقى. جات شريه مع شافتها مية شدت الروهان في يدو. ديك الساعة خرجت شريه مقلقة، سمح روهان في مية وتبعها، طلب منها السماحة. تما قالت ليه ما كاينلاش حيت بالفضل ديالو وافق باها يصيفطها لندن، ومور المسابقة ديال طالب السنة غتمشي. بارك ليها روهان وودعها. في هاد اللحظة خرجت مية وقالت ليه بلي ابهش فاق، دخل عنده وكان بخير. تسناو شي ايام بين ما يبرا، من بعد بداو كيتدربوا على قبل البطولة ديال المدارس اللي غتكون من هنا شهر. ما كاين غير الجري اللياقة ال musculation. المدرب ولد الحرام خو كاميو السيما وطلع الضالع على ظهرهم. في نفس الوقت المدارس الاخرين ما كانوش مقصرين، ترى ما كاين تريني على روحك، بالخصوص مور ديك المدابزه حتى حد ما راضي بالاخر. جا وقت البطولة وغيكونوا المعلقين هما جيتو ديمبي اللي ربح الفريق ديالهم الجزء الاول. الا كنتي مازال ما شفتيهش غتلقى الرابط ديالو في ال description. الفريق اللي غيقدم افضل اداء غياخذ كاس الكرامة، واللاعب الافضل في الفريق غياخذ الجائزة ديال طالب السنة. بداو بجري 100 متر وكل لاعب غيمثل الفريق ديالو. عطاوهم انطلاقة، بداو الجري. غيكون روهان هو الاول، ولكن ما داش بزاف د الوقت حتى دوبلو مناف وربح السباق. روهان كان مصدوم وما عرفش شنو وقع عليه. مور ال 100 متر غيطيحوا 500. بداو عاوتاني روهان هو الاول، شوية دري مناف كان هنا وربح حتى ال 500. قال ليه المدرب اللي مازال عنده امل في ال 800، خاصو غير يراقبو ويدوبلو في اخر لحظة كيف ما دار ليه هو. طاحوا للدص، عطاهم الانطلاقة وغيبان روهان عاود نفس الخطا، double manaf، ولكن هنا لصق فيه روهان وطلع دار ليه نفس الخطة ديالو حيت المسافة طويلة. في اخر لحظة فاتو روهان وربح السباق. دازوا الرياضات الاخرين ونفس ال plan، غيشارك لاعب اخر من كل فريق. سالا النهار الاول ديال المسابقة، سانت تيريزا في المركز الاول وبيشور المدرسة ديال روهان في المركز الخامس، وهذا الشيء بالنسبة لهم انجاز حيت عمرهم وصلوا هذا ال niveau. النهار الثاني غيبداو لعبه الكابادي، وغتكون سانت تيريزا ضد الفرقة اللي خدت المركز الثاني العام اللي داز، ربحوهم بسهولة. وجا الماتش ديال بيشور، على الدخلة ضرب عليهم الفريق المنافس، بقاو اللي شدوه كيخرجوه حتى بقى غير روهان في ال terrain. دخل قاس ثلاثة اللاعبين وهرب. هاد الشيء غيخليه يرجع ثلاثة من صحابو تقصاو. مور هاد ال plan زاد الحماس ديال اللاعبين، تقلبوا عليهم ومن وسط الخسارة ولاو رابحين. مور هاد الماتش طلعوا بيشور المركز الرابع، بقاو كيربحوا الفوره وكيطلعوا حتى وصلوا للثاني وتاهلوا لل finale ضد سانت تيريزا. عنقاتو مية وكانت فرحانة، ولكن هو كان مازال كاعي عليها، وهذا الشيء غيبان ملي سال الماتش وكانوا غاديين. بقات ولكن ما خلاهاش. يخي يخي علاقة مع قال لها بلي ماشي غير حيتاش طلبات السماحة غينسى داكشي اللي دارت. ردات عليه بلي عارفه راسها غلطات معاه وعمرها غتعاود هاد الغلط. صاحبنا حس بها ندمات وباسها في راسها. اودي ضيعتي الفرصة في الاول، اما داك الراس بوسو لمك تدير الرضا. في النهار الثالث ديال المسابقة غيبان روهان كيقلب على شريه، بقى كيدور وكيسول حتى لقاها في القاعة ديال ال danse. يلا بدا كيدوي معاها، جا عنده المبطبط وقال ليه بلي جا وقت الماتش، قال ليه بلي غيلحق عليه دابا، وقال لشريه بلي كان غلط ملي حساب ليه ممكن يرجع مع مية، ولكن دابا عرف بلي كيبغيها هي. شريه عجبها الحال، يلا بغى يبوس ليها راسها حتى هي وهو يغوت ليه الغليظ. تجمعوا الفروق ودخلوا لل terrain. في هذه اللحظة غتكون شريه كتشجع روهان. مع البديه زرب عليهم ماناف بواحد ثلاثة ديال النقاط، مورا غيهجم ابهيش وعاوتاني غيتقصى بسهولة. وصلوا 5-0، بقاو ثلاثة من فريق بيشور وجات نوبه روهان. مع دخل دار لهم السك السربلك، خطف جوج نقاط وعلق، هكا قدر يرجع جوج لاعبين. مرة اخرى غيتعاود نفس السيناريو، اللاعبين دخلوا motivés، تعادلوا مع سانت تيريزا وفاتوهم كاع 17-12. وجات نوبه روهان، بغى يعاود لهم نفس ال plan، ولكن هذه المرة شدوه وما حبساتش هنا وهما مثبتينو، هرس ليه مانا في يدو. ورا هذا ال plan بداو سانت تيريزا كيغشوا وتقلبوا عليهم، خرجوا كاع اللاعبين ديال بيشور، بقى واحد سميتو داروين، ولكن مع سانت تيريزا كيغشوا ما دار والو، ومن الفوق كلاها. سال الشوط الاول والنتيجة كارثية. قال لهم المدرب ماشي مشكل، نحاولوا العام الجاي. في هذا الوقيته غيكون روهان حاقد بسبب داكشي اللي وقع لصحابو. دخل ال terrain، صحابو تاثروا بيه ودخلوا motivés حتى هما. بداو الماتش، اللاعب شاف روهان واكلها بغى يقيسو ويعلق، ولكن خوالي وشدو صاحبو. مور هادي جات نوبتو، دخل وسطهم خلوضهم، فيزا على واحد ثلاثة مشلين، قاسهم وعلق. بقاو على هاد الحال حتى جات نوبه ماناف، بغى يضرب روهان، تما خطفوا من رجلو ولاحوا لصحابو تبتوه. ملي خرج ماناف تقلبوا بيشور على سانت تيريزا، داروا لهم الشقمق الحريره وقلبوا النتيجة. بقى 30 ثانية على النهاية ديال الماتش، بيشور 40 سانت تيريزا 44. الا ما سجلوش بيشور اربعة النقاط غيخسروا، واكثر من هذا الشيء تيريزا قدروا يرجعوا ماناف. ماناف خاصو غير ما يخليهمش يشدوه حتى يسالي الوقت حيت فايت بربعه النقاط، ولكن هو مع الغرور هجم عليهم، سجل ثلاثة النقاط وعلق. هكا سال الوقت وربحوا تيريزا بفارق سبعة النقاط. يلا بداو كيحتفلوا، رجع الحكم الفار ولقاو بلي ماناف سال الدور ديالو قبل ما يسالي الوقت. داكشي علاش سانت تيريزا عندهم الحق في لعبه اخرى، 47 مقابل 40، وبيشور عندهم فرصة وحده خاص يسجلوا فيها 8 النقاط. دخل روهان وبدا اللعب، عطاهم ماناف الاشارة باش يدوروا عليه، ولكن روهان غيطلع عارف هاد الخطة حيت داروها ليه ملي كان كيقرا معاهم. قاسهم كاملين، تعرض ليه ماناف، هزو وضربوه في الارض، تلاحوا عليه الاخرين ولكن قدر يقيس الخط. هكا ربحت بيشور من بعد سنوات ديال الخسارة. عنقاتو شريه ومية شافت هادشي خرجت مقلقة. اودي غير الانانية، تفاهموا بيناتكم راه الشرع عطا اربعة. توجوا بيشور بالكاس ديال كوراما، وروهان خدا الجائزة ديال طالب السنة اللي كتكون معاها منحه دراسية وبزاف ديال الامتيازات ممكن يبدلوا حياة الطالب. حتى لهنا نكون وصلنا لنهاية القصة. الا بغيتو نزيدوا قصص ديال ال high school فحال هادو قولوها لي في التعليق. ما تنساوش like، نحاولوا نوصلوا هاد الفيديو ل 10000 و partager مع صحابكم.